هذا شنو؟ زبقول شوف اني شنو لقى. ولك هاي مالتي واقعة مني. شنو مالك؟ انت فقر، وين عندك ذهب؟ بالي مالتي، وشوف هذا اسمي مكتوب عليها. ابو الشوارب، هذا الزبقور يمكن يسوي حرامي للدخل مالك. يبوق الدخل؟ شلون عرفت؟ إيه، انت ينطي راتب 200,000 بال30 يوم، هذا شلون يكفي حتى زبقور يشتري قلادة مال ذهب؟ وعليش تظن بيسوء؟ يجوز الولد دا يشغل فلوسه ويشتري ذهب بارباحه. بس فلوس ما عنده ايد، شلون يشتغل؟ اقول لك، هالمره من نعطيكم شهريتكم انت راقبه وشوف وين دا يودي فلوسه. هسه بعداني راح يعرف زبقور وين ياخذ فلوس ماله. اها، زبقور طلع هنا يسوي تكاتر للفلوس ماله.